هلا بالجدة، هلا بالجدة. يا هلا ورحب. شلوى. اي شلوى. انت وياه ليش مجردين؟ والله هذول مو دريانين بالدنيا. حنا طيور شلوى يا جدة، البرد مو لنا. يا جدة حنا كبرنا وانت بعد ايش تقولي لنا يا طويراتي؟ الا انت تحسب حالك رجال. رجال وفارس ومغوار. شويش عساك تحذفنا بحجارك. لا تزعل يا اخويا هيشان، الحمد لله على كل حال. عدامه ما ودك تقهوينا؟ ابشر يا اخوي. شرت بس سعد. كبران عدامه. الا رجال عشت وانا اخوك. فارس. الله الله. فارس من فرسان القبيله. عشت. منزوم من جوزه. يا اخوي انت كبير جوز نفسك. الله كريم. احضر لكم الزاء. لا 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 اقعد اقعد يا جد اقعد. يا جدة ليه ما شاركيني بالزاد؟ تهنى قلبي مشغول على طويراتي. عز الله طور شلوى فرسان ما تقاطعهم قبايل. الله الله. فرسان هلا بطيور شلوى. اقعد على زادك. هلا اقعد بالهنا. هلا بطيورنا. هنا. هلا بيك عمي هلا. هيشان. هلا يا اخوي. ربطت الخيل اخوي. الله يا اخوي ربطته. عشت. ها يا جدة عساش طيبة. بيتك طيب. ما زالكم بخير انا بخير. الله يسلمك ويطول بعمرك. حامل. ايه يا عمي. اضرب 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 من زاد شلوى. كيف الحلال يا طحيمر؟ زين يا عمي الحمد لله. وكيف المرعى؟ زين يا عمي طال عمرك. بالهنا يا طحيمر. الله يهنيك. هيشان اخوي ها يا اخوي. اروح للشيخ اشوف ايش عنده وخم القبيله واعاود. انا وياك يا اخوي. ناس العشاير